مساء الخير، السلام عليكم. أحيانا الطفل اللي يكون عنده شخير والشخير متواصل ودائم، وبعد فترة من الزمن يخف هذا الشخير كأنه انتهى، فيعطينا انطباع أنه المشكلة انتهت. الأهل يعتقدوا أنه هذا الشخير انتهى، معناته المشكلة انتهت. هو على العكس، الشخير إذا اختفى عند الطفل لا يعني انتهاء المشكلة. قد يكون اللحمية تكون كبيرة جدا ووصلت لمرحلة انسداد، وبالتالي اختفى الشخير. يعني كان موجود في ضيق مجرى التنفس يخلي الهواء يمر، يسوي تيربلنس، يسوي صفير، ثم يختفي الصفير معناته أو الشخير معناته اللحمية كبرت وسكرت المجرى تماما. إذا اختفاء الشخير عند الأطفال اللي كان عندهم فترة شخير يعني فترة طويلة لا يعني انتهاء المشكلة، بل قد يسبب أو يدل على أن المشكلة ما زالت موجودة والانسداد صار تام. في أمان الله.